السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا مازال خدامين نقادو في هذا الشيء، دونك تحاولوا تصبروا معنا شوية. كي الفوكس شوية. تري بيان. دونك توت اي دون لوردر. شنو غيخصنا هنا؟ دونك كلشي مزيان. بيان سور خاصكم تقلبوا التليفون باسكو انا باش يلاه نقدر نشد ليكرون كامله كيخصني ضروري نقلب التليفون بيفوتيه. تري بيان. دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cher économiste, أنا ديما في هذا cher économiste, mais c'est plutôt que le live est destiné بالنسبة les élèves ديال البكالوريا deuxième année baccalauréat sciences économie et gestion économie générale et les statistiques. ماشي الفيديو الاول ديالي هذه من بدات الازمه، هذا الفيديو الرابع ديالي. الوغ الفيديوهات الاخرين تقدروا تمشيو تلقاهم ديريكتومون في لاشين يوتيوب ديالي امين نصر الله، ولا يمكن لك عاد تهبط في البروفيل لما بغيتيش تدخل اليوتيوب هبط عاد في البروفيل تحت يقدروا يبانوا لك لي فيديو اللي درت فيما يخص البريباراسيون ديال البكالوريا ان شاء الله. كيف ما وعدتكم يعني ان هاد الفيديو غادي يبقاو توت او لون ديال هاد لا بيريود هادي، تقدروا تستعملوهم تحطوهم يعني في لي جروب ديالكم، تحطوهم في لي باج ديالكم. ça ne me dérange absolument pas. Donc قبل ما غادي ندخل الفيديو ديال الدرس اللي عنده علاقه باليوم غادي نديرو ان بتي رابيل دو سكو nous avons vu hier. Donc mais avant غادي نعطيكم 3 minutes باش ديروا لو بارطاج في لي جروب اللي تتقراو فيهم، في لي جروب ديال الباك ليبر حتى هما بالنسبه لي باج ديالكم. 3 minutes ان شاء الله et on commence. Alors je vous attends et je compte sur votre collaboration. دونك بالنسبه للصوت، الناس اللي عندهم المشكل ديال الصوت، انا حيت ما عنديش ميكرو اللي غنقدر نجيبو من هنا لهنا، دونك فو ميو انكم ديروا لي زيكوتور كوم سا باش تسمع لكم الصوت مفيفري، باسكو لا شومبر هي راه صغيره، انا حاولت نحيد تما بلاصه كانت كبيره باش ما يبقاش ليكو الصوت، راه جو بونس كو راه واضح ومسموع. دونك نتوما حاولوا ديروا ان ايفور كونسيرنون لي زيكوتور، شو خذوا واحد لي زيكوتور وباش تقدروا تبقاو تتبعوني وتسمعوني مزيان. دونك انا لو طون اللي غادي تجمعوا ونبدا لو لايف ديالي ان شاء الله. دونك الصوت هو راه مسموع، جو بونس با كاين ان بروبليم. Très bien. Donc غادي نكملو داكشي اللي بدينا البارح. Donc le temps que les autres arrivent et on lance le live. Très bien. Donc un petit rappel de ce que nous avons vu hier. اول حاجه يعني تنقول اي واحد اللي ما مهتمش بالموضوع يعني بلا ما يحاول يزاحم الناس اللي مهتمين بالموضوع، لان الالفاظ اللي ما عندها حتى علاقه بالحصه اليوم وما عندهاش حتى علاقه بالالفاظ يعني بلو كومبورتمون اللي خص يكون عندك هنايا في لا فيديو. جو بونس كو الخير اللي غيقدر يدير الانسان في راسو دابا في خوتو
وانه يعطي المساحه الكافيه للاشخاص المعنيين بالامر انهم يتبعوا معنا. دونك اي حاجه عندها علاقه تخصر الهضره ولا اي حاجه عندها علاقه بشي حاجه من غير القرايه، تنظن ان هذا اللايف هذا راه ما دارش لك، لان حنا هنا ما تنضحكوا ما تنديروا التفاهه، هنا تنحاولوا نقدموا واحد الرساله علميه. الناس اللي عندهم ان بوزوان واللي تضروا بزاف من هذا المشكل اللي كاين دابا حاليا في الكره الارضيه، وتنعاونوا انكم تكون واحد الالتماسه اللي هي ايجابيه من خلال هذه الفيديوهات اللي كنقدمها انا واللي تيقدموا جميع الاساتذه اللي كاينين في المغرب. يعني خصكم تعرفوا بان هذا العمل موجه للانسانيه جمعاء. راه الله يخليكم، انا تنقول وتنظن ان اي واحد اللي كاين با انتريسي سو ني ميم با لا بين انه يجي ويتبع معنا ويحاول يخسر الهضره ولا يقول شي حاجه غير خارجه على الاطار. دونك كيف ما قلت لكم انا ما بغيتش نلونسي اللايف دابا، ما بغيتش نبدا دابا parce que j'en suis sûr et certain qu'il va y avoir des personnes qui sont intéressées, juste le temps que les autres arrivent et on va lancer le live ديالنا. وغادي نبداو ان بتي رابيل. الموضوع ديال اليوم غادي نحاولوا نشوفوا شنو هما لي ميزور ديال لو بروتيكسيونيزم، لي ميزور كي سون تاريفير اي نون تاريفير. علاش كنسميوهم في الاصل تاريفير وعلاش كنسميوهم نون تاريفير. غنعطيكم quelques avantages et quelques inconvénients ديال لو بروتيكسيونيزم. Par la suite, on va axer notre concentration plus sur le côté de le libre-échange. غندوي لكم على لا تيوري ديال ادم سميث، وغادي الا بقى لنا الوقت نقدروا نديروا حتى لا تيوري ديال دافيد ريكاردو، لافونتاج ابسولو اي لافونتاج كومباراتيف. دونك كما قلت لكم نصبروا واحد 3 مينوت ونلونسي لو لايف ديالنا ان شاء الله ونبداو بداكشي اللي كملنا البارح. ا تري بيان. Alors, علاش ما يمكنش ليا نعطيكم un emploi du temps fixe؟ parce que vous devez savoir que les écoles حتى هما انخرطوا في هادشي ديال لو كور ا ديستانس، وانا كاستاذ اللي عندي واحد المسؤوليه مع التلاميذ ديالي، يعني تخصات واحد الدوريات تنديروهم عبر الوسائل اللي عندنا حنا اون طونك دو بروفيسور كي سون ميز ا فوتر ديسبوزيسيون. وتنحاول الاوقات الاخرى ديالنا من غير هذا اللايف هذا الوقت هذا تنحاول نخرجوا من الانخراط اللي عندي في المؤسسات الاخرين باش نحاول ندير هذا اللايف بالنسبه للتلاميذ اللي ما عندهمش الفرصه انهم ولا متاحش لهم فرصه ان المدارس ديالهم يقدموا لهم الدعم، لان باقي لحد الان خصكم تعرفوا لان المدارس ماشي ما بغاتش، ولكن باقي لو موين كون دو ميتر على ديسبوزيسيون ديال لي زيليف فيه هنايا كل استاذ يخدم الطريقه المعينه ديالو. دونك حنا باش ما نحبسوش باش تكونش عندنا واحد لا روتور، قررنا ان الاساتذه اللي ديجا عندهم اون اكسبيريونس فهاد لو جونغ ديال لي كور انهم ينخرطوا معنا وحتى هما يقدموا الدعم. تبارك الله كاين الاستاذ سفيان النقراي، كاين الاستاذ براده، استاذ يوسف براده اللي كيدير لا كونطابيليتي، كاين الاستاذ الغدوي تا هو اللي كيدير لا كونطابيليتي. كاينين بزاف الاساتذه اللي انخرطوا في هذا المجال هذا وسيت اون تري بون انيشيتيف. دونك غادي نتوكلوا على الله وغادي نبداو لو لايف ديالنا. الوغ بالنسبه للاسئله ديالكم كما قلت لكم انا يعني تنحاول ملي نسالي لو لايف نقرا لي كومونتير ديالكم كاملين ونحاول نجاوب ملي نسالي لو لايف. علاش ما نقدرش نبقى غادي جاي؟ باسكو بور لا سامبل اونيك ريزون هادشي تيبغي لا كونسونطراسيون. خذوا من عندي المعلومات وطفوهم، الا قدرتوا تفيريفيو الا كانت عندكم اون كيسيون حطوها لي لتحت في لي كومونتير، وانا ملي غنسالي لا فيديو كنوعدكم انني غادي نمشي نقرا جميع لي كيسيون ديالكم ونجاوب عليهم. بالنسبه للناس اللي تيقولوا لي واش هاد اللايف غيبقى اونغيستري، نعم غادي يبقى اونغيستري. يمكن لك تمشي على اليوتيوب وتكتب امين نصر الله غتلقى جميع لي لايف اللي درت محطوطين في لاشين ديالي. ونتوكلوا على الله. بسم الله. واول حاجه نقدروا نبداو بها على الصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. الوغ نبداو تبارك الله نبداو الحصه ديالنا. يلا. Alors, en ce qui concerne les échanges extérieurs, اشنو قلنا البارح ان عندنا جوج ديال لي تيوري، عندنا لي تيوري ديال ليبر ايشانج وعندنا التيوري ديال لو بروتيكسيونيزم.
Alors, en ce qui concerne le protectionnisme, قلنا بان كاينين جوج ديال لي تيوري اللي خصكم تكونوا حافظينهم ديجا دوينا عليهم ما غاديش نشرحهم عاوتاني. الوغ عندنا لا بروميير تيوري سي لا تيوري ديال لو ميركونتيليزم. سي ان بتي رابيل. وعندنا لا دوزيام تيوري ديال فريدريك ليست اللي سميناها البروتكسيونيزم éducateur. شكون هو l'initiateur ديال هاد لا تيوري؟ سي فريدريك ليست. الوغ قلنا لفريدريك ليست قال لنا بان خاصنا نديروا واحد الحمايه بالنسبه للشركات الصغرى الصناعيه ديالنا غدير الانطلاقه ديال لاكتيفيتي ديالها. خاصنا نديروا واحد لا بروتيكسيون ديال الاقتصاد ديالنا، ما خصناش نخليو شركات اجنبيه تدخل البلاد ديالنا باش نقدروا نحميو هاد الشركات. الوغ ملي غنحميو هاد الشركات اوتوماتيكمون غيقدروا يكونوا من بعد ينافسوا الشركات الكبرى. علاش سميناه protectionnisme éducateur? Pour la simple et unique raison, ça va éduquer les petites industries باش انهم يقدروا ينافسوا على المدى البعيد الشركات الكبرى. Alors le protectionnisme, il est momentané, il n'est pas un protectionnisme qui est à long terme, c'est un protectionnisme à court terme. Et بالنسبه للميركونتيليزم قلنا اللي كانوا في القرن 16 حاولوا يحدوا شويه من لي زامبورطاسيون، لانه الا طلعوا لي زامبورطاسيون ديالهم الا بداو كيشريو السلعه البلدان من البلدان الاخرى غادي يخلي هذا الشيء يخرج الذهب من عندهم، لان كانت العمله اللي تنخلصوا بها هي الذهب، والذهب كان بارمي لي زاليمون اللي كنقدروا نقولوا واش بلاد واش قويه ولا ماشي قويه. كل ما كان عندنا الذهب بزاف كل ما كانت البلاد ديالنا قويه، كل ما كان عندنا الذهب قليل كل ما البلاد ديالنا كانت ضعيفه. دونك خصنا نحبسوا لي زامبورطاسيون باش نطلعوا من الكميه ديال الذهب اللي عندنا باش نتسناو ان بيي كي فور سور لو بلان ايكونوميك. تري بيان، هادشي ديباسينا لا فيديو اللي كانت قبل من هذه. دابا غادي نمشيو نقولوا شنو هما لي ميزور. لي ميزور يعني كيفاش الدوله يمكن ليها تابليكي لو بروتيكسيونيزم، كيفاش الدوله يمكن ليها دير لو بروتيكسيونيزم ديال الاقتصاد ديالها، كيفاش يمكن ليها تنقص من النسبه ديال لي زامبورطاسيون. الوغ هنايا عندنا جوج ديال التدابير اللي كدير الدوله، وخصنا نعرفوا نعطيكم هذه المعلومه اللي هي جد مهمه. هاد التدابير فهي تدابير كتعارض المخططات اللي كديرها لورغانيزاسيون مونديال دو كوميرس. الوغ هاد لورغانيزاسيون مونديال دو كوميرس غادي نشوفوها في لوفيرتور دو ليكونومي، فهي واحد المؤسسه اللي تتحاول انها تانكوراج تشجع من التجاره ما بين البلدان. وباش نشجعوا التجاره ما بين البلدان دون لو كادر ديال لو كوميرس اكستيريور دي بيان اي دي سيرفيس، خاصنا نقصوا بلوتو خاصنا نحيدوا هاد لي باريير دوانيير اي نون بلوتو لي ميزور تاريفير اي لي ميزور نون تاريفير. يعني التدابير اللي تديرها الدوله باش تسد وتنغلق على راسها وما تخليش تطلع من لي زامبورطاسيون فهي معارضه للمخططات اللي كدير لورغانيزاسيون مونديال دو كوميرس. اي بورتون البلدان كيعتبروا بان هاد التدابير اللي غدير الدوله باش تحمي الاقتصاد ديالها فهي تدابير اللي كتخلي انها تحمي الشركات الصغيره ديالها المقاولات الصغرى، وكتخليها تطلع من لي غوسيت فيسكال، لاننا خصنا نعرفوا بان لي دروا دوان كتعتبروا دي غوسيت فيسكال سي سون دي غوسيت اوردينير في لو بودجي ديال ليطا. دونك الدوله من هذوك لي غوسيت الا حيدنا عليها هاد لي زيليمون ديال لي غوسيت اوتوماتيكمون كتخلي الدوله انها يكون عندها عجز في الميزانيه. دونك غادي نلاحظوا بان كاينين بزاف ديال العراقيل اللي كتخلي الدوله ضروري باش تلقى واحد الاستراتيجيه باش انها دير العرقله وتحاول تلقى لو موان باش انها تجيري كاع لي فاريابل اللي عندها دان بوين دو فيو ماكرو ايكونوميك. حنا ماشي الموضوع ديالنا، الموضوع ديالنا سي با لاناليز، الموضوع ديالنا سي تو سامبلومون لو في دو ديفينير اي دو سيتي لي ميزور تاريفير اي لي ميزور نون تاريفير. الوغ غادي نبداو بلي ميزور تاريفير. لي ميزور تاريفير دونك هنايا غادي نحل واحد النقطه جد مهمه اللي كانت شكلات واحد بحال قلتي واحد لو دوت عند بزاف ديال الاساتذه، لان في الامتحان ديال 2018 كان قالوا لهم جبدوا لنا واحد لا ميزور تاريفير من لو دوكيومون، وبزاف ديال الاساتذه اللي منهم حتى انا قبل الامتحان ديال 2018 كنا كنعتبروا ان لي سوبفونسيون على ليكسبورطاسيون كنا كنعتبروهم دي ميزور كي سون نون تاريفير. مي دابا اكطويلمون ا بارتير دو ليكزامان دو 2018 لقيناهم في لي زيليمون ديال لا كوريكسيون لقيناهم في لي ميزور تاريفير. الوغ دان بوين دو في اللي هو اللي بغينا نشوفو في المنطق خاصو يكون في التاريفير. علاش؟ لان كيس كون نونطون باغ اون ميزور تاريفير؟ اون ميزور تاريفير سي توت élément سي توت ديسيزيون اللي تديرها الدوله اللي كتخلي تموديفي لو طاريف ديال لو برودوي امبورتي. سوبوزون كو هاد لو برودوي فرنسي داير 1 اورو، غادي نبغي ندخلو المغرب هنايا ملي غيدخل التراب الوطني
هو راه فرنسا داير 1 يورو، غادي يدخل المغرب كاين الترونسبور، حيدو حنا ما كندويش على الترونسبور، لي فري الترونسبور ما غندويش عليهم، غندوي على لو طاريف انيسيال ديال لا فونت ديالو. الوغ الا كان كيتباع في فرنسا ب 1 يورو راه خاصها في المغرب حتى هو يتباع ب 1 يورو. حنا ما غنقولوش بان كاينين لي فري ترونسبور، حنا غادي نعتبروا بانهم ما كاينين، سي جوست بور اكسبليكي ليكزومبل ديالنا. ولكن هذا لو برودوي هذا الا جا من فرنسا ودخل المغرب، هذا المنتوج غادي نطبقوا عليه لي دغوا دوان. الوغ ملي غادي نطبقوا عليه لي دغوا دو دوان، اوتوماتيكمون لا فالور ديالو لو بلوتو لو برودوي الثمن ديالو اللي غيتباع به في المغرب ما غيبقاش 1 يورو، يقدر يولي 1 يورو 50. سي جوست ان اكزومبل. علاش ولا 1 يورو 50؟ لان سي لا بارتي كي ريفليت ولا اللي كتبين لنا لي دغوا دوان كي سون امبوزي لو برودوي. دونك اوتوماتيكمون لو تاريف ديال هذا المنتوج هذا va changer. C'est pour cela qu'on parle d'une mesure tarifaire. C'est toute modification qui est liée au changement ديال لو tarif de produit. يعني اي حاجه غادي دير الدوله غتخلي تبدل لنا من طريقه المنتوج كتعتبر الميزور كي هي تاريفير. وعندنا جوج ديال لي زيليمون، عندنا لي دغوا دوان وعندنا لي سوبفونسيون ا ليكسبورتاسيون. علاش لي سوبفونسيون ا ليكسبورتاسيون كتعتبروا دي ميزور تاريفير؟ الوغ اول حاجه ملي غندويو على لي ميزور تاريفير، ريغاردي ايسي، عندنا جوج، عندنا لي دغوا دوان وعندنا لي سوبفونسيون à l'exportation. هادو elle vise les importations de biens et services. وهادو elle vise les exportations des biens et services. Alors هاد les droits de douane ملي كتابليكيهم الدولة automatiquement l'objectif c'est de réduire les importations de biens et de services. لأن المنتوج ملي غادي يدخل المغرب واحد الثمن اللي هو غالي لان الديوانات زادت، لو بوفوار داشا ديال لو ميناج ماروكان الا بغى يشري غادي يضعف لان القدره الشرائيه ديالنا محدوده. الا كان هذاك المنتوج غادي يغلى راه اوتوماتيكمون ما غنشريش لان غيولي غالي عليا. الوغ لوبجيكتيف ايسي سي دو ريدوير لي زامبورتاسيون. الوغ في لا ميزور تاريفير ديال لي دغوا دوان، الهدف من هاد دغوا دوان ان الدوله كل ما زادت لي دغوا دوان كل ما غادي تخلي لي زامبورتاسيون يقلالو، وهنا غادي نحافظوا على الميزان التجاري وغادي نحاولوا tout simplement on va baisser les importations pour qu'on puisse avoir un équilibre de la balance commerciale. Alors هنايا en ce qui concerne les subventions à l'exportation، الهدف من لي سوبفونسيون على ليكسبورتاسيون اننا نشجعوا المنتوجات المغربيه ويطلع لي زيكسبورتاسيون ديالنا على الصعيد العالمي. الوغ لي زيكسبورتاسيون دو بيان سيرفيس، الدوله غادي تعاون الشركات المغربيه انهم في الانتاج ديالهم تحاول تعطيهم واحد الدعم مادي اللي غادي تخلي المنتوج المغربي يتقام على الشركات المغربيه بالثمن اللي هو منخفض باش نقدروا نطلعوا سمعوني مزيان من لا كومبيتيتيفيتي بري ديال المنتوج الوطني. كومون سا لا كومبيتيتيفيتي بري؟ يعني ان المنتوج ديالنا على مستوى الثمن يقدر ينافس التجاره العالميه، لان الثمن ديالو كل ما كان منخفض على المستوى الوطني كل ما غادي يكون عليه اقبال على المستوى الخارجي. يعني عندنا جوج المنتوجات باش تفهموني، عندنا لو برودوي ا وعندنا لو برودوي بي. دونك بقيت حدا انا عندي لو برودوي بي، نديرو اكزومبل سوبر ماريو ماشي مشكل. هاد لو برودوي ا هذا سوبوزون بلاتي باش نهضروا على لو ميم اكزومبل باش تفهموني. nous avons deux produits جوج ديال سوبر ماريوات. دونك هاد البرودوي هذا سي ان برودوي كي اي ماروكان، هذا سي ان برودوي كي اي باغ اكزومبل الجيريان. داكوغ عندنا جوج المنتوجات، حنا جوج البلدان كنديروا نفس المنتوج. الوغ هاد جوج البلدان ملي غيديروا نفس المنتوج اوتوماتيكمون عندنا واحد لا دوموند اللي هي اكستيريور. عندنا فرنسا كتشري من عندنا المنتوجات، ملي غتمشي عند الجزائر باغ اكزومبل غتقول لهم هذا المنتوج هذا داير 1 يورو، حنا ملي غيجي عندنا المغرب غنقول لهم هذا المنتوج داير 2 يورو. الوغ اوتوماتيكمون فرنسا ملي غادي تشوف الجزائر عندها ان برودوي كي بلو اتراكتيف اون تيرم دو بري غادي يديروا لا كوموند ديالهم من الجزائر وما غيديروهمش من المغرب. دونك حنا شنو غادي نديروا باش المنتوج ديالنا يتباع؟ اوتوماتيكمون خاص الثمن ديالو يكون منخفض. الوغ الدوله غادي تدخل وغتحاول تخلي المنتوج المغربي يولي منخفض باش تقدر تطلع لا دوموند اللي هي اكستيريور ونطلعوا من لي زيكسبورتاسيون ديالنا. وهنا كندوي على لا كومبيتيتيفيتي، سي القدره على المنافسه، لا كومبيتيتيفيتي بري على مستوى الاثمنه ديال المنتوجات الوطنيه اللي غيطلع لي زيكسبورتاسيون ديال المغرب. وهذا هو الهدف من لي سوبفونسيون على ليكسبورتاسيون. ومجوج تو سامبلومون automatiquement fait des les mesures tarifaires qui sont censées automatiquement tout simplement d'augmenter les exportations ou de baisser les importations. وهاد les deux éléments الى مشينا وصلنا لهذا الهدف ديال نطلعوا من les exportations ونهبطوا من les importations
L'objectif, c'est tout simplement d'avoir une balance commerciale qui est équilibrée ونحاولوا نقصوا من لا فويت ديال الدوفيز لان خصكم تعرفوا عباد الله ان المشكل الاصلي اللي عندنا في المغرب هنا هما لي زافوار اون دوفيز. الوغ لي زافوار اون دوفيز لي زافوار نيت اون دوفيز الوغ المغرب كل ما تيحاول تكون عندنا اون امبورطاسيون كل ما كيشدوا الدوله كتشد راسها كتقول لك راه ماشي ما خاصش يكون بزاف لي زامبورطاسيون لان ما عندناش سوفيزامون دوفيز باش نقدروا نخلصوا لي زامبورطاسيون ديالنا. الوغ الحل هو نطلعوا من لي زيكسبورطاسيون ونقصوا من لي زامبورطاسيون. كاينين دي استراتيجي غادي نشوفوهم كيفاش نقدروا نوصلوا لهذه العمليه في الدرس ديال لو ديفلوبمون ولي استراتيجي ديال لو ديفلوبمون غادي نشوفوهم من بعد ان شاء الله. الوغ بروموسيون دي زيكسبورطاسيون سبستيتيوشن زامبورطاسيون كاينين بزاف ديال لي استراتيجي غادي نشوفوهم ولكن ماشي في هذا الدرس غنشوفوهم في الدرس ديال لو ديفلوبمون. دونك الا بغينا في الوطني نجاوبوا على لي ميزور تاريفير اللي عندنا خصنا نعرفوا كاينين جوج ديال لي ميزور تاريفير. عندنا دي ميزور كي سون ريلاتيف لو دروا دوان وعندنا دي ميزور كي سون ريلاتيف او سوبفونسيون على ليكسبورطاسيون. الوغ الا قال لي خلال من خلال النص جبد لي ان اليمون اللي عنده علاقه بلي ميزور تاريفير ابارتير دو دوكيمون 7 باغ اكزومبل انا خصني نمشي نقلب على جوج الحوايج. خصني يا اما نلقى دروا دوان يا اما نلقى لي سوبفونسيون على ليكسبورطاسيون. الا لقيتهم مكتوبين غادي نهزهم ونحطهم اوتوماتيكمون في لي زيليمون دو ريبونس في لانكس ديالي ومن هنا كنكونوا سالينا لي ميزور تاريفير باش نقدروا ندخلوا لي ميزور نون تاريفير. الوغ باش ما نقولش عليكم لي زانفورماسيون انا نعطيكم واحد 3 minutes et on continue notre explication. Merci. Je suis en train de lire des commentaires. Alors الله يخليكم تحاولوا يعني ما تستريسيوش بعدا بارابور لي زيكسبليكاسيون اللي تندير ماشي بالضروره تفهموا كلشي دابا في هذا الانستون هذا. راه لو لايف غادي يبقى يعني ملي غادي تكون تبارك عندك جميع الوقت الكافي ديالك تقدر ترجع لو لايف وتمشي معايا كلمه بكلمه وشد ورقه والسيرو الله يرضي عليك ودير الريزومي ديالك لي فيش دو ريزومي. هذه هي لا سوليوشن اولتيم باش تقدر تاخذ لو ماكسيموم دانفورماسيون. راه العقل ديالنا راه ما يمكنش ليه يكابطي كلشي في دقه واحده. ملي تكون بالك مع راساتك تدخل اليوتيوب ولا تدخل فيسبوك راه غادي تلقى هاد لي زيليمون كاملين حتى حاجه من تنحيدها كنشدها كنتيليشارجيها وكنعاود نحطها في لاشين ديالي وكتب لي زانفورماسيون وحده بوحده وحده بوحده حتى تفهم لو كور ديالك. وبيان سور حنا ما غنبقاوش عارف لو كوتي اكسبليكاتيف غادي نمشيو لو كوتي ديال لي زيكزارسيس ولكن ماشي دابا ما نقدرش ندير معكم التمارين حاليا نعطيكم بعدا تفهموا الدروس ديالكم ومن بعد ان شاء الله التمارين راه حالهم ساهل. il suffit juste encore de comprendre la question عاد نقدر نجاوب عليها لان الا ما فهمتش السؤال صعيب باش نقدر نجاوب. وسورتو في ليكونومي جينيرال عندنا لي كيسيون ديفالواسيون اللي خصنا نكونوا فريمون فاهمينهم. كاين فرق ما بين سيتي وما بين ديفينير كاين فرق ما بين ريليفي وديجاجي كاين فرق ما بين نومي لير انتربريتي كونتيفيي انتربريتي قلتها إيلوستري شيماتيزي. هاد لي فيرب هادو راه هما النص ديال الجواب ديالي. الا فهمت هاد لي كيسيون هادو ما غيكونش عندي مشكل بتاتا في الاجابه يوم ديال الامتحان ان شاء الله. وانا بيان سور غادي نتمنى لكم كاملين النجاح. دونك واحد 2 minutes ونمشيو les mesures non tarifaires. Alors si on veut récapituler ce que nous avons dit depuis hier, nous avons défini le protectionnisme. Nous avons dit que le protectionnisme قلنا بان le protectionnisme هما جميع التدابير اللي تديرها الدوله باش كتحد لينا من الناس كتحد لينا من دخول المنتوجات الاجنبيه على الصعيد الوطني. اشنو كدير باش تقدر دير هذه القضيه؟ كتانستوري واحد لي ميزور تاريفير اي نون تاريفير. لي ميزور تاريفير هما كالتالي عندنا لي دروا دوان وعندنا لي سوبفونسيون على ليكسبورطاسيون. دونك غادي نمشيو لي ميزور نون تاريفير اللي فيهم بزاف غادي نقول لكم واحد 4 ولا 5 اون غران ماكس ومن بعد ان شاء الله راه تقدروا تلقاو لو كور نقدر نبارطاجي معكم با لا سويت فين كاين داكشي كي بيان écrit ou bien exploité. Donc je vais lancer maintenant la partie qui est relative aux mesures non tarifaires. Alors je
je vais effacer tout ça. Très bien. Donc, je vais mettre le marqueur d'y aller. Ah ouais, il est là. Alors, le déficit commercial. C'est quoi le déficit commercial? Parce qu'il y a une question. Le déficit commercial, tout d'abord, c'est نعرفوا بأن هذا هو المغرب. ياك؟ قبل ما نكملوا. المغرب عندنا des importations وعندنا des exportations. Alors, ملي كنشوفوا les importations تلقاو بأن المغرب يعني la marchandise اللي تنشريو على برا est largement supérieure من la marchandise اللي تنصيفطو حنا لبرا. دونك حنا ملي تنشريو لي بيان من لو ريست دو موند الدوفيز اللي تنخلصو حنا كتولي عندنا اون سورتي دو دوفيز كتسمى لو ديبي سورتي دو دوفيز. هاد سورتي دو دوفيز نعطيكم باش تفهموني. سوبوزون كو حنا شرينا القيمه ديال 900 مليون ديال الاورو. سي جوست ان اكزومبل. شنو 900 مليون ديال الاورو؟ هي القيمه ديال البضاعه اللي دخلت للمغرب اللي شريناها من على برا. وحنا ملي بعنا السلعه على برا بعنا واحد 500 مليون ديال الاورو. حنا ملي بعنا السلعه ديالنا على برا دخلنا 500 مليون ديال الاورو. وملي شرينا السلعه من على برا شرينا 900 مليون ديال الاورو. دونك راه اوتوماتيكمون عندي واحد لو ديفيسيت. باسكو سي كوا لو ديفيسيت كوميرسيال؟ سي تو سامبلومون لورسكو لا فالور القيمه ديال لي زامبورطاسيون كتكون كبر من لا فالور ديال لي زيكسبورطاسيون. وهنا هادشي اللي عندنا خلصنا 900 مليون ديال الاورو وحنا يلاه دخلنا 500 مليون ديال الاورو. دونك عندنا واحد العجز ديال شحال؟ 500 ناقص 900 ديال 400 مليون ديال الاورو. دونك هاد 400 مليون ديال الاورو سي ان ديفيسيت كوميرسيال. سيتادير هادشي اللي غيبقى ناقصنا باش يمكننا نقولوا نقدروا نخلصوا لي زامبورطاسيون ديالنا كاملين. دونك ملي غنجيبوا هاد الفلوس راه اوتوماتيكمون كنمشيو ناخذوا في لو ستوك اللي عندنا اون دوفيز. الوغ je continue. غادي نمشيو la partie اللي فيها les mesures non tarifaires. Les mesures non tarifaires, c'est des mesures qui sont plus liées au processus d'importation d'un point de vue administratif. من الناحيه الاداريه كنحاولوا نحطوا واحد المعايير ديال الجوده، كنحطوا واحد الشروط اللي يمكن لك انت تدخل المنتوج اجنبي للمغرب. غادي نمشيو ندويو على سكون ابل لي كوتا ولا الكونتينجونتمون. نبداو بواحد اخر، نبداو بلي بروهيبيسيون. Oui. Qu'est-ce qu'on entend par une prohibition? On a d'abord les mesures non tarifaires. Les mesures non tarifaires, on a les prohibitions. Qu'est-ce qu'on entend par une prohibition? C'est le fait d'interdire. كنديروا واحد يعني بشكل قطعي كنديروا une interdiction
يعني كنقولوا هذا المنتوج ما خاصوش يدخل المغرب لانه واحد المنتوج بوتيتر كو ما كيتماشاش مع القوانين الداخليه ديال البلاد ديالنا. الوغ ملي غادي نحرموا على اساس ان واحد المنتوج ما غيدخلش c'est une interdiction totale, on parle d'une prohibition. Prohibition, c'est la première mesure اللي خصكم تعرفوها. Une prohibition, c'est une interdiction. On va interdire ان واحد المنتوج يدخل. Supposons كاينه واحد الشركه كانت كتبيع لي ساك اون بلاستيك. خرج قرار في المغرب ان لي ساك اون بلاستيك ما خصهمش يبقاو يكونوا في السوبر مارشي، ما خصناش نتعاونوا بهم لانهم كيلوثوا البيئه. الوغ اي شركه كانت كتجيب لي ساك اون بلاستيك من برا ما بقاش عندها الحق تجيب لي ساك اون بلاستيك. سي اون بروهيبيسيون، سي اون انترديكسيون. الوغ هنايا لي بروهيبيسيون سي لو فيت دانتردير واحد المنتوج يدخل التراب الوطني. نمشيو دوزيام mesure non tarifaire, c'est les quotas, ou là ce qu'on appelle encore les contingentements. Qu'est-ce qu'on entend par un contingentement ou les quotas? Les quotas, c'est-à-dire que الدولة كتحدد لك جوج المعايير قبل ما تجيب المنتوج من على برا. كتحدد لك الكمية والمدة اللي خاصك تجيب فيها المنتوج. يعني الكمية المحدودة لأي شركة اللي تقدر تدخل. سوبوزون كو كل شركة ما عندهاش الحق تفوت 2 طن من لي زامبورطاسيون ديال واحد لا مارشانديز. جو ان تران دو دير ان اكزومبل جوست بور كومبروند. كنحدوا الكميه المسموح بها من كل شركه اللي تقدر تجيب من على برا، وكنحدوا حتى لا بيريود دامبورطاسيون. يعني من شهر 3 لشهر 6 عندك الحق تدخل داك السلعه، وعندك الحق اونكور ما تفوتش واحد الكميه محدده. هاد لي كوطا هادو، هاد la limitation de la quantité d'importation est très importante pour qu'on puisse gérer un peu الانتاج ديال الوطني ديالنا، حيت يقدر يكون واحد المنتوج اللي ديجا ديسپونيبل في المغرب، والا خلينا حنا كنجيبوا عكس العادي على برا، اوتوماتيكمون هذيك الشركات المغربيه ما غيقدروش يبقاو يبيعوا المنتوجات ديالهم، وهادشي غيشكل واحد المشكل كبير عندنا في الاقتصاد ديالنا. غيترتب عليه واحد النسبه ديال الطو شوماج غادي تطلع، غيولي عندنا واحد لو ريكول ديال الانفستيسمون، غيولي عندنا واحد لو ريكول ديال بلوتو واحد لوغمونطاسيون ديال الطو شوماج. الوغ هنايا باش نحميو الشركات المغربيه ديالنا من المنافسه الخارجيه، كنقولوا للشركات اللي كتجيب المنتوجات على برا الله يرضي عليكم ما تفوتوش لي الكميه المعينه، باسكو هذه الكميه تقدر تكون كومبونسي بلا برودكسيون ناسيونال. الوغ الا شدينا المنتوج الوطني كيشكل واحد 80% ونخليو واحد 20% ديال المنتوج الاجنبي. دونك هنا ملي كندوي على لي كوطا كنحاول نحدد جوج المعايير. المعيار الاول شنو هو لا كونتيتي ا امبورتي. واو لو طون باس فيت. La quantité à importer et la période d'importation. Par exemple ici, la quantité, c'est qu'il ne faut pas dépasser 3 tonnes par entreprise, par exemple. Il ne faut pas dépasser 3 tonnes par entreprise. Un exemple, de marchandise déterminée. Ou l'exemple, la période d'importation, c'est-à-dire que les entreprises sont autorisées à nommer l'importation le 1-1, par exemple, le 31, le 36, par exemple. C'est juste un exemple. Alors, la période اللي عندك حق تدخل فيها المنتوج، وانت الا بغيتي تدخل المنتوج ما تفوتش 3 طن. الوغ هاد الطريقه كنحميو بها تو سامبلومون الشركات الاجنبيه، وكنحاولوا نقصوا من تو سامبلومون من لو ديفيسيت كوميرسيال اللي غيقدر يكون عندي l'augmentation des importations en même temps que les exportations ديال المغرب sont trop faibles. Très bien. نمشيو troisième mesure اللي هي non tarifaire. C'est une mesure qui est très importante، وهذه خصني نمسح عليها الطابلو وخاصكم تركزوا معايا فيها بزاف. علاش؟ لان ديجا قريناها في لا بوليتيك مونيتير في لا بارتي ديال لي زوبجيكتيف اكسترن، وملي تندوي على لو ريجيم دو شونج. الوغ دابا غندير معكم اون اوفرتور على لو ريجيم دو شونج فيما يخص غير لا بارتي كي ريلاتيف ا ليكيليبر دو لا بالانس كوميرسيال. دونك قبل ما ندخل معكم لهاد لا بارتي كنتمنى انكم تكونوا فريمون مستعدين باش تفهموها، وتكونوا فريمون راسكم منطلق على اساس انه خصو يفهم لا بارتي اللي غادي ندير دابا. دونك سي بور سولا كو جو في فو دوني واحد 3 مينوت، شحال دابا 27 13 و30 غادي نبدا. دونك الله يرضي عليكم ركزوا معايا وحاولوا راسكم فريمون يكون 100% كونسونطري معايا في هاد لا بارتي اللي غادي ندير. Alors je vous donne 3 minutes pour faire le vide et on reprend notre explication, le temps de prendre mon café et de lire quelques commentaires dialogues.
profitez, vous avez encore 2 minutes pour qu'on puisse lancer la partie qui est relative à la dépréciation ainsi que la dévaluation. Parce que vous devez comprendre les concepts de la dépréciation, de l'appréciation ainsi que de la dévaluation et la réévaluation. أستاذ واش احنا عارفين في المغرب أنه عندنا un régime de change qui est intermédiaire ودابا دزنا من 2,5% دزنا ل 5% في الفلوتمون ديال la partie qui est variable. Ce n'est même pas la peine ندخل معكم هادشي غنبقى معكم في la définition pas plus la définition pas plus حيت c'est très important de comprendre que les points qui sont relatifs vrai ou faux خصنا نعرف كيفاش نجوستيفي ما نضيعش النقاط ديال vrai ou faux. Vrai ou faux généralement كيكونوا فيهم des questions de définition et des questions de la compréhension. Inch'Allah ملي غادي je pense que نشوف ياك ما التليفون non donc la partie de vrai ou faux, nous avons généralement des questions qui sont liées à la définition et les questions de la maîtrise. Surtout la régulation par le marché, mais l'oligopole ou plutôt la concurrence pure et parfaite et le monopole. Mis à part comment on calcule la quantité optimale à travers l'égalité, plutôt à travers l'égalité, le coût marginal, la recette marginale et tout. On les concepts, c'est beaucoup d'éléments. Les éléments les examens de 2019 et 2018 et 2017 sont toujours des questions qui ont la régulation par le marché, le chômage, le côté de la maîtrise, des concepts de base, comment on calcule le taux de chômage chez les femmes, comment on calcule le taux de chômage des jeunes diplômés, quand est-ce qu'on réalise la quantité optimale de concurrence pure et parfaite. C'est des questions de la définition parce que certes, c'est bien de pouvoir répondre les questions des agrégats, des calculs, mais il ne faut pas oublier que les examens nationaux, alors, ils ne sont pas axés que à les calculs. Dans la compréhension, dans l'analyse, dans la synthèse ou dans les calculs. Donc, à travers les 4 éléments, c'est l'examen national. Donc, là, on va lancer maintenant. Troisième élément qui est très important, c'est le protectionnisme via des mesures monétaires, c'est-à-dire via la politique monétaire qui est faite par Banque Maghreb en ce qui concerne le principe des régimes de change. Alors, je vais effacer ça et je vais lancer les explications. Donc malheureusement, ربع ساعة وغادي نحبس لو لايف غتكون آخر حاجة غادي نشرح لكم سي هاد لا بارتي اللي غندويو دابا ومن بعد إن شاء الله غادي نكمل لكم باغ لا سويت. Donc, tout d'abord, vous devez savoir que le régime de change, c'est comment on va fixer la valeur du dirham par rapport à une devise. يعني ملي كنمشيو للبنكه كنلقاو واحد الطابلو افيشي 1 euro égale à 11 dirhams et quelques, 1 dollar égale à 9 dirhams,38 et ainsi de suite. Alors هذيك la valeur ديال le dirham par rapport à une devise, عندنا حنايا في البروغرام ديال البكالوريا quelques éléments qui nous concernent. Les éléments qui nous concernent, c'est quels sont les différents régimes de change des Kénés. Normalement, regarde ici, quand on parle du régime du change, un régime qui fixe et un régime qui flottant. Alors, la différence entre un régime fixe et un régime flottant, ici, c'est la fixation de la valeur, le qima del dirham par rapport à une devise est faite par Banque al Maghreb. C'est-à-dire que c'est une décision qui est volontaire. La volonté, la théorie. On parle de la théorie. Alors, c'est la fixation de la valeur du dirham par rapport à une devise qui est faite par Banque al Maghreb. Alors, c'est une fixation qui est volontaire. Alors, ici, ça émane de la volonté des autorités monétaires. Le régime flottant, c'est que
la fixation de la valeur du dirham par rapport à une devise est faite par la loi de l'offre et la demande. Comment ça, elle est faite par la loi de l'offre et la demande? Supposons que 1 euro est égal à 10 dirhams. D'accord? Un exemple. Alors, il se peut que la Banque centrale décide de faire ce qu'on appelle par la suite, de faire une dévaluation, c'est une baisse volontaire, 1 euro est égal à par exemple 11 dirhams. Juste un exemple. Alors, par contre, ici, celui qui va décider de faire baisser ou d'augmenter la valeur du dirham, ce n'est pas la banque centrale, mais c'est plutôt la loi de l'offre et la demande. Comment ça, la loi de l'offre et la demande? إلا كان المغرب واحد البلد المستقر على المستوى الاقتصادي وعلى المستوى السياسي وعلى المستوى الاجتماعي بحد ذاتنا هذا الاستقرار هذا عنده واحد لي غوطومبي كي سون بوزيتيف غيولي المغرب هو واحد العرضه ديال الاستثمارات الاجنبيه غيوليو الناس المستثمرين اللي عندهم رؤوس اموال يقلبوا على واحد البلاد اللي فيها الاستقرار وهذيك الاستقرار كيعطيهم واحد الاطمئنان ان الاستثمارات ديالهم غادي تكون مربحه بالنسبه لهم ويقدروا يجيبوا رؤوس اموال ويستثمروهم في المغرب. هنايا هذوك الشركات الاجنبيه ملي غادي يجيو اوتوماتيكمون غادي يجيب معاهم دوفيز وغتكون واحد الاقبال على الدرهم. الا كان الاقبال على الدرهم وحنا عارفين ان لا لوا دو لوفر لا دوموند ملي غيطلب طلع لا دوموند على الدرهم القيمه ديالو صافا سابريسي يعني الا كان واحد الطلب كثير على الدرهم اوتوماتيكمون القيمه ديال الدرهم غادي تطلع ولا كان الطلب قليل على الدرهم القيمه ديال الدرهم غادي تهبط. الوغ هنايا ماشي بنك المغرب اللي هي قررت انها تطلع ولا تهبط مي سي بلوتو سي لو مارشي سي لا لوا دو لوفر اي لا دوموند. وهنايا في هذه دو كا الا كان باغ اكزومبل 1 euro تيغال 10 درهم ان اكزومبل بلوتو ولات هنايا 1 euro تيغال 11 درهم. هنايا في هذا لو كا هذا الا هبطات القيمه ديال الدرهم علاش ملي كنهبطوا القيمه ديال الدرهم ما كتوليش 9 درهم ولا 11 درهم؟ لان هنا خصها تكون عندكم واحد لا لوجيك في ليكسبليكاسيون وفي لا كومبريونسيون. راه ملي كنهبطوا شوفوا هنا راه ملي هبطنا القيمه ديال الدرهم هبطت لا فالور ديال الدرهم ب 1 درهم. ملي هبطت القيمه ديال الدرهم ما غاديش نقولوا 1 euro ولا 9 دراهم لا لان الا قلتي 1 euro ولا 9 دراهم c'est-à-dire que le dirham a augmenté sa valeur. Alors je vous explique. Supposons que انايا عندي 1 euro بلوتو عندي الدرهم وبغيت نمشي نشري الاورو غادي نمشي عند الصراف غنقول ليه سوبوزون لو كا ديالنا 1 euro كيساوي 10 دراهم. الصراف غنعطيه 10 ديال الدراهم غنقول لك 10 دراهم وعطيني 1 euro غيعطيني 1 euro. ملي غتهبط القيمه ديال الدرهم وغادي نمشي عنده غنقول ليه هاك 10 دراهم وعطيني 1 euro غايقول لك لا الدرهم ولا ضعيف tu dois me donner plus de dirhams pour avoir un seul euro. Alors بحال قلتي il faut débourser plus de dirhams pour avoir un seul euro et à ce niveau là on dit que la valeur du dirham a baissé. هبطات القيمه ديال الدرهم لانني في الاول كنت كنعطي غير شويه ديال الدراهم باش ناخذ 1 euro دابا خصني نعطي بزاف ديال الدراهم باش ناخذ 1 euro وهنا القيمه ديال الدرهم هبطات. في هذا الكا ديالنا ملي لا بنك سونترال قررت تهبط لا فالور ديال الدرهم ما كنقولوش هبطات مي عندها واحد ان لونغاج كي تكنيك اللي خصني نكون عارفو انا في البروغرام ديال البكالوريا. Alors quand on parle de régime fixe nous avons deux cas, deux situations. La première situation c'est lorsque la BAM décide de baisser la valeur du dirham et on parle d'une dévaluation. C'est quoi la dévaluation? C'est lorsque la banque centrale décide de baisser la valeur du dirham par rapport à une devise. Et nous avons la révaluation. C'est quoi la révaluation? C'est lorsque la BAM décide d'augmenter la valeur du dirham par rapport à une devise. Ça, c'est dans un régime qui est fixe. Je vais utiliser d'autres couleurs, comme ça, de la distinction. Alors, nous avons deux situations. Mais les banques المغرب كتهبط القيمة ديال الدرهم par rapport à une devise, on parle d'une dévaluation dans un régime qui est fixe. أما إذا قررت أنها طلع من القيمة ديال الدرهم هنايا on parle d'une révaluation. Bien sûr حنا في la définition ما غاديش نوقفوا فيها لأن le plus important c'est les impacts de cette décision. وهنا les impacts راهم اللي عندهم علاقة بلي mesures non tarifaires غادي نشرحهم لكم من بعد. Alors نمشيو هنايا le régime flottant. Le régime flottant هو فيه جوج ديال لي سيتوياسيون.
ملي كتهبط القيمه ديال الدرهم وملي كتطلع القيمه ديال الدرهم. وهنايا سي با بانك سنترال سي لو مارشي كي ديسيد. الوغ لي دو سيتوياسيون اللي عندي هنايا عندي لابريسياسيون اي لا ديبريسياسيون. الوغ بيسكو انا بديت بلا ديفالواسيون يعني ملي كتهبط في لو ريجيم فلوتون ما كندويش على لا ديفالواسيون كندوي على لا ديبريسياسيون. ديبريسياسيون du dirham par rapport à une devise. Alors c'est quoi? On le marché. C'est lorsque, c'est quand le marché décide, la dépréciation c'est baisser. Baisser c'est à travers la demande, parce que la demande qui a baissé. Alors c'est lorsque le marché décide de baisser la valeur du dirham par rapport à une devise. Pourquoi cette situation? Parce qu'il y a eu une baisse de la demande et là le dirham par rapport à une devise. Alors on va dire le cas contraire, l'effet l'appréciation, il s'est apprécié, la valeur du dirham. Alors nous avons l'appréciation du dirham par rapport à une devise. C'est tout simplement, c'est lorsque la valeur du dirham augmente par rapport à une devise. Pourquoi? Parce qu'il y a eu l'augmentation de la demande à l'dirham. Mais la demande à l'dirham, la valeur du dirham, on parle d'une appréciation. Wesh le Maghreb fait régime fixe ou le régime flottant? Le Maghreb fait le fixe, le flottant. C'est un régime qui est intermédiaire. Comment ça intermédiaire? C'est tout simplement une partie qui est fixe. Le flottement est fixé à 5 supérieur à 5 inférieur. Et nous avons plutôt le régime. المغرب عندنا لا بارتي كي هي فيكس. دونك المغرب مفيكسي على بارتي اللي ما يقدرش يطلع عليها الدرهم ولا ما يقدرش يهبط عليها الدرهم هي 5%. و à l'intérieur des 5% عندنا لو فلوتمون تمايا. يعني c'est-à-dire une partie qui est fixe une partie qui est variable. المغرب هنا 20 عام 30 عام اللي غتكون عنده امكانيات يقدر يولي ان ريجيم qui est 100% flottant. Donc c'est pas le sujet ديالنا. حنا le plus important ici c'est quoi? C'est que نشوفوا شنو هما les conséquences d'une telle situation على لا بالونس كوميرسيال. يعني ملي غتطلع القيمه ديال الدرهم ولا غتهبط القيمه ديال الدرهم، واش هادشي عنده واحد السلبيات والايجابيات على لا بالونس كوميرسيال؟ هادشي هو اللي غادي نخدموا معكم ان شاء الله في اللايف الجاي باش تعرفوا بان لا تخوازيام ميزور اللي غادي نهضروا عليها في لي ميزور نون تاريفير سي اون ميزور كي اي تري امبورطون. وهاد لامباكت دون تيل ديسيزيون سا توش لو بوفوار داشا، ça touche l'inflation, ça touche la balance commerciale, ça touche les importations, ça touche les exportations et ça touche même la compétitivité ديال prix de le produit national. Alors نتمنى انكم تكونوا معايا يعني فهمتوا هادشي اللي قلت دابا، ونتمنى انكم تكونوا معايا اجور في اللايف الجاي ان شاء الله. وكان معكم امين نصر الله في الحلقات اللي سنحاول نقدمها الناس ديال البكالوريا دوزيام اني. وما تبخلوش بالاسئله، ماشي مشكل بوزي لو ماكسيموم ديال لي كيسيون عندكم، راه انا غنجاوب عليهم في الكومنتير ولا غادي نكونوا كوم ايتون اون اوفرتور اللي غنقدروا نديرو في البروشان لايف. سادير كو في البروشان لايف نقدر نشد لي كيسيون ديالكم نبدا بهم في لي ريبونس ديالهم، عاد ندخلوا نكملوا الدرس ديالنا. Et prenez note et n'oubliez pas que ces vidéos sont destinées à tous les bacheliers ديال المغرب. تقدروا تبارطاجيوهم مع صحابكم et à très bientôt ان شاء الله.